يستقبل رمضان بالتخفف من المباحات وحسن به الأوقات، فلا يضيع له ولا يشغل بسفاسف الأمور، وخير ما يستعد به الدعاء، وخير ما يستعد به العبد الدعاء الصادق بقلب مخبت: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يدخل رمضان في القلب فرحا
فاستغفروه من قلوب صالحة وتوبة خالصة فهو المغفور لمن أقبل الرحيم من أناب. الحمد لله الذي وفق من شاء للعطاء والبذل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نريد صاحبها الفوز والعدل، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله نال المكرمات وآتاه مفاتيح الفضل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أهل وفاء النبل. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. رمضان يوحي لنا غاية العبودية، يجمع صلها يجمع شعرها يذيب فوائد بين أبنائها، تتجلى فيه وحدة القلوب قبل وحدة الصفوف، تصوم الأمة معا تفطر معا، تقوم الليل تصف فيتراصى، تتجه بقلوبها وأجسادها إلى قبلة واحدة والأمة بجسد واحد. إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. يكلمنا رمضان بإخوتنا تعب الجوع في أجسادهم وأضحى العطش أرواحهم، ينتظرون لقمة تسكر أنين البطون وجرعة ماء تطفئ لهيب العطش، لدع الجوع تحيي الشعور بالآخرين، وجفاء الحلق بالعطش يفجر الكرم وينقذ الإحساس ويدفع بالسعي في قضاء حوائج المحتاجين. فنشكر كسرا ونمسح معا ونروي ظمأ، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان ريح مرسلة عطفه بلا حدود وكرمه بلا انقطاع، يفيض بالجود كما يفيض السحاب من الأرض، لا يموت سائلا ولا يحجر فضلا. العطاء في رمضان إنفاق مال وابتسامة لفقير ووجبة لصائم وسلة لجاه محتاج ومساعدة لمسجون وصدقة جارية لأهل راحل أو أم غالية. صور الإنفاق واسعة وأبوابها مشرعة، ويطلق النفس على يقين أن كل معروف في رمضان يتضاعف يبارك يرتفع. قال الله تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. ألا تخلوا بالصلاة والسلام على نبي الهدى وخير من وضع الثرى. صلوا على